السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديال اليوم، جيت نشارك معكم اخوتي الفطور ديالي اليوم. كنت انا اليوم وقيله 13 في رمضان، نشارك معكم الفطور ديالي ان شاء الله يا ربي. ونتمنىكم اخوتي تدعموني و les likes ديالكم، وكنشكر بزاف اللي كيكتب ليا كومونتيرات زوينين ولا likes زوينين. الله يحفظكم اخوتي من كل شر والله يجعلها في ميزان حسناتكم. كنشكركم بزاف وشكرا لكم اخوتي. ودابا نتوما تشوفوا معايا اخوتي، هانتوما هنايا اخوتي درت الدجاج. هنا اخوتي كما قلت لكم، اسمحوا لي اخوتي ندير الميكرو. هنا اخوتي غندير ان شاء الله الروز مفور. اخوتي غادي نقشر الخضيره بعدا، الدجاج راه درتو هنايا في الكسكاس. نقشر اخوتي الخضيره ديالي. نتوما اخوتي العزاز نقشروا الخضيره. ايوا اخوتي نبدلو شوية وصافي. الطاجين قلت ربما هاد النهار نديروها شي حاجة ديال معلقه احسن. الروز حتى هو كيجي زوين مفور. هانتوما اخوتي قطعوا البطيطات. ونتمنى اخوتي الدعم ديالكم والله يحفظكم من كل شر ان شاء الله يا ربي، والله يفرجها على كل واحد ان شاء الله يا ربي في هاد العواشر يا ربي. يا الحبيب اللي كيتمنى شي حاجة يعطيها له سيدي ربي يا ربي يا ربي. اخوتي نقشر هاد خيزو هذا حتى هو، صراحة اخوتي كيجي زوين الروز بالخضره مفور، كيجي زوين. غير هو واحد المسالة، كاين اللي كيسلق الروز وكيسلق معاه حتى الخضرة في الماء، وزعما غير الدجاج اللي كيديروا يتفور. لا خوتي، الانسان حتى الخضيره يديرها مفوره باش كتبقى فيها داك الجهد ديال الخضرة. يعني الا درتوها في الماء، تسلقات في الماء، ما كيبقاش فيها داك الجهد اللي غادي يبقى فيها وهي غير تفورات. وهادشي اللي كاين اخوتي العزاز. اخوتي نقطعها. درت اخوتي هنايا الماء في البرمة كما كتشوفوا، راه هنا كيسخن. ايوا راني خدامه كنزرب حيت اخوتي دايرة حتى الحريره، راه طاب الحمص، خصني غير نردها ندير لها الطحين وندير لها مطيشه. الحريره اخوتي درتها مرة واحدة في هذا رمضان، راكم خلاص وريتها لكم. ايوا دابا قلت عاوتاني نعاودها، راكم عارفين اخوتي كنبغيوها هكا في السحور، ولا شي مرات هكا كيكون غير جاني الجوع دبر شي حاجة ياكلها، كتلقاها قدامي كنسخنها وكنشربها زوينة. نكمل اخوتي التقطاع ديال هادشي باش ما نزيدش نطول عليكم ونرجع معكم. وهنا اخوتي نقطعوا هاد الخضيره ديالنا، نقطعها اخوتي غير صغيرة صغيرة باش تطيب ليا. بالحق اخوتي راه بحرها مع الدجاج تجي حساب. زياد وهانتوما اخوتي نستمر في التقطاع ديال هاد الخضيره اخوتي هانتوما، ونرجع معكم ان شاء الله. هنا خوتي كاع ما وريتكمش، هنا خوتي درت دوك النصوصه ديال الفخيدات، دوك النصوصه اللي كيكونوا فوقانيين، ودرت الجنيحات، راكم عارفين هادو هما اللي كيجيو في الروز. هنا خوتي ساليت التقطاع ديال الخضيره ديالي هانتوما، غادي ندير لها خوتي العطريه سكينجبير اخوتي، ندير لها الملحة، ندير لها اخوتي شوية الشاونيه، انا عاد جبتها مازال ما درتهاش في الطاسه، هي التحميره كل واحد شنو كيقول ليها. وغادي ندير لها اخوتي البزار، ندير غير شوية باش ما يجينيش حار. وشنو باقي خاصنا خوتي؟ الزيت. ندير لها خوتي شوية ديال الزيت. وهنا خوتي دابا غادي نديرها تفور. هانتوما خوتي، هانتوما خوتي، هنا خوتي هانتوما كما كتشوفوا درت الخضيره ديالي، هي كتفور هنايا. غندير لها واحد الميكه هنا خوتي، درت ميكه باش ما يخرجش النفس. وهنا غندير لها واحد الميكه عاوتاني باش طيب مزيان. ويبقى لي خوتي غير الروز حتى التالي، عاد نديرو لتحت في البرمة باش يتسلق، حيت دغيا كيطيب. هنا خوتي نسيت ما درتش الثومه، حيدات الميكه نحك خوتي الثومه. صافي اخوتي غادي نغطي عليها دابا طيب ان شاء الله يا ربي. وهنا اخوتي غادي نرجع معكم باش نصاوب معكم نكمل الحريره ديالي، نوريكم اخوتي. هنا اخوتي هانتوما كما كتشوفوا يلاه درتها كما قلت لكم اخوتي، درت لها حمص العدس، درت لها طحنت اخوتي مطيشه والبصله، ودرت الحمص والعدس، ودرت شنو سميتو القزبور، ودرت الكرافس اخوتي طحنتهم حتى هما، ودرت هادشي كله العطريه خلاص راكم عارفين، ودورتها. دابا خوتي غنزيد لها الماء ونزيد لها الطحين ان شاء الله. وهنا اخوتي هانتوما الحريره ديالي راه درت لها الطحين، ايوا درت لها مطيشه هي اللي كانت باقا في الاخر، وهي اخوتي راه كطيب هنايا، راه كيطيب فيها راكم عارفين الطحين كيطيب واحد شوية. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز. وهنايا اخوتي هادشي راه كيتفور هانتوما سخون. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، خليكم معايا ان شاء الله. انا اخوتي رجعت لكم بعد ما طاب لي هادشي، صفيته اخوتي، صفيت الروز معاه النيت. ودابا اخوتي ندير له شوية ديال العطريه، راكم عارفين العطريه كتهبط مع الماء، ندير له واحد شوية هانتوما، ندير له شوية زعفران. زياد اسكت ماما، يلا له اخوتي شوية ديال الزعفران، نزيد له واحد شوية ديال الشاونيه ماشي بزاف، البزار اخوتي بلاش ما نزيدلوش، نزيد له واحد شوية ديال سكينجبير، حيت اخوتي العطريه كلها كتهود مع الماء، كيبقى شوية، ولكن راكم عارفين ضروري خصنا نزيدو في الاخر. وهانتوما اخوتي خلطوا كلشي. خوتي المعلقة وانتم اخوتي كلشي تخلط، هانتوما كيجا. دابا اخوتي غادي نجيب الكسكاس ونردو فيه باش يتفور، غير التفويره التالية باش هاد العطريه هادي تنشف وصافي اخوتي. هانتوما سمحوا لي اخوتي على الصداع ديال زياد راكم عارفينه. هانتوما اخوتي ها الروز ديالي كيجا، غنديرو اخوتي دابا يزيد يتفور، نشهدلو شوية اخوتي باش دغيا يتفور ونطفيلو باش يبرد على خاطرو. وهادشي اللي كاين اخوتي العزاز، هادشي اللي كاين اخوتي. دابا غادي نوريكم الحريره ديالي، ها هي هنا كطيب. هانتوما اخوتي كتبان زويونه اخوتي وحميمره جات واعرة. هانتوما اخوتي العزاز، ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، ونتمنى الدعم ديالكم و les likes ديالكم، ونوريكم شوية الجو برا. هانتوما اخوتي الجو اليوم راه مغايم برا، نتوما سمحوا لي اخوتي كاين هاد الشباك كيبانش مزيان، ولكن واخا هكاك نحاولوا نوريكم غير شوية. هانتوما اخوتي.